حول ولا قوة الا بالله. الصراحة كاين شي حوايج كيطراو كيضحكوا وفي نفس الوقت كيألموا. بحالي بحال كاع الناس، جاني خبر انه انا ما عرفت اشنو درت. تشاع خبر كاذب 100% في موقع مولف بالكذوب وفاقد المصداقية ديالو من شحال هادي. باختصار شديد وبلا ما نبرر الموقف ديالي، لانه ما غاديش نحتاج، لحقاش الاشاعة اللي خرجت واضحة وباينه مخطط ليها مزيان باتقان. في هذاك الوقت اصلا انا كنت مع ال fans ديالي في مدينة الدار البيضاء، وانا كنقسم بالله ما عندي شي حاجة مع حتى شي واحد، ولكن غادي يكون عندي، غادي نتابع قضائيا الموقع اللي كتب هذا الخبر. ديك الساعة غادي نخليو القضاء يقول كلمته. وبالنسبة لهاد الناس اللي كيبغيو يخلقوا مشكل مع شي حد من عائلتي باش يدوزوا لي انا، الله ياخذ فيهم الحق وما عمري غادي نسامح ليهم.